ماكله والنعاس والشيشه. واش غندير الفقيه؟ راني انا دابا المشكلة في البرد، من كيكون البرد ما كنقدرش نخدم parce que البرد، ومن كيكون الصيف كن او راني متكيه. المهم حطي. ولكن هذيك المرة الفقيه، دابا انت بقيتي كتقول لي، بقيت كنقول لك بغيت راجل وداك الشيء، فهمتي؟ بقيتي كتقول لي الشيشة ما الشيشة وراس واحد وداك الشيء. اش سميتك؟ رانيا. رانيا، شحال في عمرك؟ 29. فين ساكنة؟ باري. فين؟ باري، في باري الفقيه. قولي لي فايته مزوجه مطلقه؟ قلت لك كنت مزوجه وطلقني، هرب. علاش هرب؟ وقلنا لك حصلناه. حصلتي؟ اش كيدير؟ وراه قلت لك حصلته. حصلتي، اش كيدير حصلتي؟ وقلت لك هذيك المرة، قلت لك راه حصلته، لقيته. ما كاين. عقلتش انا، ما عقلتش باش تعشيت البارح، تيهضري معايا. لا تهضر. فين لقيتي عندك؟ التليفون كيهضر معاها. واش فهمتي؟ ما فهمتيش؟ هادي واش عباد الله مازال ما دوش في الطابلي. قولي لي يا اختي، انت اش كديري في حياتك؟ والو الفقيه، ماكله والنعاس والشيشه. واش غندير الفقيه؟ راني انا دابا المشكلة في البرد، من كيكون البرد ما كنقدرش نخدم parce que البرد، ومن كيكون الصيف كنبقى ندور في الزناقي وداك الشيء، فهمتني؟ كنبقى في التراسات في باري وداك الشيء. ça veut dire ما نقدرش نخدم وظهري كيضرني الفقيه. والله الفقيه واش انا ديال الخدمة الفقيه؟ ها. قولي لي انت دابا جالسة في الدار؟ راني جالسة من الصباح، راني جالسة. وشكون اللي كيصرف عليك؟ ايوا كاينه ماما، كاين بابا، كاينه اختي. كيفاش ماما بنت الحلوفه؟ كيفاش انت قد الحلوفه تصرف على امك؟ ورا علاش؟ واش فيها؟ مسؤولة عليا. انت قربتي تزوري الدود وتكون مسؤول عليك. واخا هو قال لك هذاك من كيخناز اش كيهزوه ماليه، اللحم من يخناز يهزوه ماليه. كيفاش ما بغيتيهاش تصرف عليا؟ وتا انا راه نصرف عليها، انا عندي تا انا غنصرف عليها الفقيه. Normal ولا لا؟ Normal. Normal، voilà. نهار مرة هوك ومرة هوك، الدنيا كيقول لك الدنيا طايحة ونوضه، طايحة ونوضه، ما غاديش نبقى انا ديما. صافي من كانوا عندي صرفت عليها، دابا من انا ما عنديش تصرف عليا. واخا قولي لي انت اش من بليه كديري؟ شيشة. من غير الشيشة كتشربي؟ لا ويلي لا الفقيه، وقلتها لي ديك المرة، قلت لك ما كنشربش الفقيه. كضربي الطاسه؟ لا والو. الكارو؟ لا يو ما كنحملوش الفقيه. النفحه؟ لا والو، قلت لك غير الشيشة. واخا قولي لي كتصلي الصلاة ديالك ولا لا؟ كنصلي والله الفقيه، شوية نسالي معاك نمشي نصلي الشفاء على الوتر، نحيد ال vernis باش ما يقولوش بعدا لا راها حرام وحلال فهمتني؟ قولي لي ذاك العام فطرتي؟ لا هاد العام غنصوم. ذاك العام فطرتي؟ لا صمت. فطرتي شي ايام؟ ضروري. شحال فطرتي؟ انا شي كتجيني 10 ايام. يلا. ايوا واش بغيتي نقول لك؟ جيك في الراس ان شاء الله. الفقيه انا راه واخا هكاك راني مريضه. قلنا لك كتجي راكي مريضه، خصك طابلي. انت قولي لي انت ايوا خذ Doliprane، معليش ضريتك في راسك. حتى انا بلاتي ناكل واحد الشباكيه باش يطلع ليا. ها انت رفقي ها. انت اللي تاكل، حنا ما ناكلوش. بغيت نسولك. قول. 10 ايام رديتيها في ديال الكريدي ولا مازال؟ لا والله ما كنرد رفقي. كيفاش؟ والله ما كنرد. تاكلي ما ترديو؟ لا ما كنردش الدين. كيف كتفطري وما كترديهمش؟ لا ما كنردش والله الفقي ما كنردش. علاش؟ ما عرفت، قلت نشرف ونبدا نصوم انا الاثنين والخميس. واش غنقول لك، ما عنديش الوقت، راني ما مسالياش. déjà راني كنصوم الحمد لله، اخلي على الله. دابا مع صحاب فرنسا فين غتصوم؟ قالك غير الصيام. وانا نشوف هاد العام واش غنصوم ولا لا. تا هو راني شاكه. كيفاش؟ اوا نقول لك واحد الحاجة الفقيه، شوف انا ديني ما كنفوتوش، انا باش ما نكذبش عليك. الصلاة لا لا، شوف عندي الصلاة وكندير ال vélo، تعرف ال vélo؟ شنو ال vélo؟ ال vélo ماشي ال volant. شنو ال vélo؟ ال vélo شنو هو هادشي هذا؟ بشكليطه. وقول لي بشكليطه هي. ايوا حنا في فرنسا كنقولوا لها ال vélo، c'est normal الفقيه. عاد تدخل واش انا فرنسا، انا با سميتو فيكتور هيغو، هضري معايا بالدارجة. لا انا سميتو ماكرون. يا سيدي مال ال volant؟ ال vélo ماشي لا. كندير ال vélo، كندير les courses. زعما شنو les courses؟ المهم شنو les courses؟ التقضيه، كنشرب قهيوه، كنخرج ندور، نتمشى، نتقدى ونعس ونفيق وندير الشيشة ونعس ونفيق وندير الشيشة. دابا بغيت غنسولك، عطيني ال programme اللي كديري في نهارك. نهاري مساليه زماقتك انت، انا معروفة هذه، انت راه خصك. المهم قولي لي ملي كتفيقي شنو كديري؟ دابا خلينا في المعقولة الفقيه مساه. دابا من كنفيق نقول لك اليوم شنو درت. مشيت للقهوة، شربت قهوة، هزيت ال vélo، من بعد درت شريت غير ال charbon باش ندير الشيشة صافي. وكدير الماكلة وراش غنقول لك، انت قلتي لي قولي لي. درت ال vélo، من بعد من درت ال vélo جيت دخلت نعست، جاتني النعسه عاوتاني، نعست شبعت نعاس. ايوا هي هذيك صافي. وانا بقيت في الدار هكا وقلت شوية غادي نخرج، شوية نقول الله تنطلع مع الفقيه بلا ما نخرج. كيفاش كنتي تخرجي دابا؟ هو قلت زعما قرب رمضان نمشيو نخرجوا شوية نبدلوا الجو. فين غتمشي دابا في هذا الوقت الوحدة الليل؟ ما كاينش فين والله الا باين غنمشي نعس. واخا قولي لي دابا واش انت باغا تزوجي ولا ما باغا ولا كتفلي عليا؟ والله ما كنتفلى الفقيه، واش انا طالعه نتفلى انا؟ واخا قولي لي شنو هو الراجل اللي كتحلمي، شنو هو النوع ديال الراجل اللي كتحلمي به؟ beau gosse. ها؟ عنده الفلوس. انت هضري. قلت لك beau gosse يكون زوين. اها. ويكون عنده الفلوس.